فين يا جماعه؟ الهرم اهو كبير اهو، مش شايف ولا كلب عليه. فين الكلاب؟ فين الكلاب؟ الكلاب اللي جابت السياح دي كلها فين؟ جابلك؟ اه ما شاء الله عليك. ده انت ده زي ما كنت انت اخو صغير. اه والله انا اخو الصغير. انت بتقول ايه؟ انا عمه بقى بصراحه. انما باين عليك ابوه اخوه. يا تمام. هيجي تاني. Thank you.